أسرع إنسان بالعالم الشامي. ممكن يكون عنده حفلة بدبي وحفلة بعد ساعتين بنيويورك، بسويهم التنتين، ما بتعرف شلون. الرياضيات، الفيزياء، الكيمياء، العربي، كل شيء حصص اخذناهم بالمدرسة بتقول مستحيل يصير هذا الشيء، بس الشامي بسويها. بتقول له شلون هيك؟ بقول لك وفي نظرية بتقول انه الشامي بسكن بطيارة، بنام بفيق بطلع هيك الطيارة وين نازلة بنزل بسوي حفلة. مستعجل سريع. والمشكلة مو هون، المشكلة انه المسرح بتملى. هي عن جد مش رمية نرد، هي رمية طيارة كاملة. المطربين كلهم بتنافسوا على جائزة افضل مطرب بالسنة، الشامي بيوم بجيب 4 جوائز. هلا تمام، اول جائزة انه افضل مطرب، ثاني جائزة افضل اغنية، بس الجائزتين الثانيات لايش؟ يا اما ماشيين على نظام خذ تنتين وارباح تنتين، يا اما قال لهم السنة الجاي انا كمان رح اربح فهاتوهم من هلا. قلت لكم مستعجل. المطربين بتنافسوا على الجوائز والجوائز بتنافسوا على الشامي. ليه قشرت حالي؟ بتحس جائزة أفضل ممثل هيك قاعدة زعلانة، يا الله الشامي ما راح ياخذني. كثير غريب إنه الواحد بيوم واحد ياخذ 4 جوائز. يا زلمة أنا باليوم إذا أجاني متابعين بسوي حفلة.